بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. العصافير بتعشق البرسيم. أي حد بيربي عصافير يجيب برسيم. بصوا المنظر، بسم الله ما شاء الله. ما شاء الله. كل واحد بيربي عصافير يهتم بالخضرة وبالذات البرسيم. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. شو المنظر؟ ما شاء الله، سبحان الله، منظر ما شاء الله عليه، جميل جميل. الزعيمة، الزعيمة، بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي.